الو، مرحبا. اي تحب تبدل rendez-vous؟ ما فما حتى مشكلة، تدلل وقتاش تحب. ما تعرفش تخمم. مرحبا مرحبا، واه واه واه، انت بتسالو يعجبكشي. مرحبا بيك، مرحبا بيك. للقاء، bye bye. اي كيف مفسخة ولا فسخة؟ لاباس. بسم الله الرحمن الرحيم. شهيق زفير. الو، bonjour. حلومة، ماش نسمع فيك، شبي صوتك؟ وقفة بيت العمليات؟ ماك جاية؟ سامحني، باش شبيك لاباس؟ مرارة. تفلقت؟ معناها ماكش باش تجي؟ لا مش على حاجة، ما على معناها فهم وجهك اصفر هكاكا بربي زاد على بيت العملية. باهي، معناها j'annule الحق. اي وقتاه تجي؟ وقتاه؟ اسمع، فيق من البون جويجة طول. باهي، هاي باهي، OK. Nominé زادا، nominé nominé. Voilà voilà، نهار ازرق، نهار ازرق. شكون؟ ها؟ خذ دموعي حيار واكتب يا كتاب علي هجر الدار وغرقت الايام. خذ دموعي حروف واكتب يا كتاب. منين؟ منين؟ مت؟ ليه سلومة؟ سرحة سرحة في اللي ناسيني وماني على باله. ولا عتنهيدة منال أموروزا. منال أموروزا باش تر رجال تونس الكل. سعيدة مرة هذه غير كل المرات، اللي نحبه عذبني واللي نحبه يعذب فيا. منال أموروزا الصباح تفقدوها في العشية. باش تفهم سعيدة اللي المرة هذه غير كل المرات. يا بنيتي وليت تشعر من غير ما تشعر؟ À ce point طايحة love؟ ما حكيتلكمش عندي صاحب خويا مستوظف. متوظف سعيدة. تي حب عليا وهاني نخمم. وبا على سعيدة، مش انتي en principe رجال الكل كيف كيف وما عادش فما رجال؟ شنقصني احلام؟ زين وعين وبصنعتي. سعيدة نقصك كل شيء راك انت كان في بالك. انت تسقط وبدموع حروف. هاي على سلامتكم يا جماعة. هيا انظروا ريشكم، يلا طلعوا لي بالمرأة. قالوا يا حبيبي. تي يا بنتي تهنى، نجيبهولك ركعة على سقيه ويطلب في السماح. تيماني قلت لك يديها تجمد الماء. و ما ريتش راجل صوفيا كي رجع بعد سنين هذه الكل شكون كان يقول؟ OK عزيزتي، ناخذلك rendez-vous نكلمك. منولة شبيك عزيزتي سارحة ماكش كيف العادة؟ amoureuse. تشنشينة هذي ولا شنية؟ قلبها يدق. تي بربيش عندك فيها سعيدة، من وقتاش تاخو عليها؟ نهار الكل تفرق فيهم عليا. الحكاية وما فيها، سكننا مقابلنا واحد beau gosse يهبل، أما اللي زاد هبلني كي نتعدى بجنبه تقولش عليا invisible. أمنيتي نعرف إذا الكل غرور ولا عنده شكون ولا أعمى. يطلعشي pervers narcissique، c'est très tendance هالايامات. منحرف نرجسي. واللي يجيب لك اخباره ويجيبهولك راكع تحت ساقيك اش تعطيه؟ عندي عرافه ايديها تجمد الماء. خيت c'est préhistorique، كذب المنجمون ولو صدقوا. بالله اسكتي. تبربي يزينا احلام، خلينا امان. عجبتك حالنا هكا؟ ها؟ تي امنيتي انا هكا حتى نهار نعمل خطوبه حتى provisoire كيما البنات الكل، ونبدل statut نتاعي في الفيسبوك. شوفوها اصحابي الكل fiancée. منال في بالك اللي الحب اسمى وارقى من statut على فيسبوك؟ تبعني عزيزتي واحلامك الكل تتحقق، ومن الخطبة تتعدى العرس طول من غير provisoire. حلومتي راهو الكلام اللي ما يفهمكش لقص من العمار، جهالات كلهم جهالات. و يا اخي احنا مانيش نعملوا في الحرام لهنا، لا حتى طرف. نقربوا في القلوب لبعضها ونسهلوا في المكتوب. تعرف منولتي عرست ل6 صبية كيفكم معاها، والسابعة عرسها في جويليا باش نجيبها لكم تقد عندكم، افرحوا لي بيها عاد. يا ربي ان شاء الله نكون الثامنة. الو الو خالتي فوزية، اسمعني، هاو جاية بحذاك باش تضرب لي شوية خفيف، ساعتين ودرجين ما تخلي حتى فرنك في الكاسه. امانك تبت عليك عليك، انا معاملة عليك. شو اليوم نحس في روحي اغرق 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 اغرق. باهي شنو نقول لك، عندكش عواد؟ مش عوادجي، لا مش كومانجي، عراف. هي ذيك كيما عارف العود في عينك بالضبط، عراف. عندك؟ اسمعني. صحة عزيزتي، صحة صحة. ما قلتليش كيفاش ووقتاش نمشيو لصاحبتك اللي حكيت لنا عليها؟ هي الحق متاع ربي تختم بال rendez-vous، اما كي يبدا حتى بعني ما ترجعنيش، يديني 10 سنين وبرشا كليونات. مالا هاي نمشيو توا. هيا سعيدة شبيك؟ مدام ال cliente كملت. وش بيه هذا؟ حلومة؟ حلومة oui ماني أختك. أمان يعيشك، أمان أمان. نمشيو فيسع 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 ونجيو. قولها أحلام باش نجيبو في الفطور. أحلام أنت تحبني؟ تحب لي الخيرة؟ خلينا نمشي نشوف يا أخي وين باش نبطأ أنا لهنا فيسع فيسع ونجيب، وكان سألوا علينا نقولوا مشاو يجيبوا في الفطور. ما نبطاوش. هيا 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 حلومة، هيا هيا هيا. Merci merci. هكا انت عادي حيل تكوفري فيهم كل ما يتلفوا. اش تحبني نعمل؟ et puis الدنيا ماخذه بالخاطر سليم. عادي حياتك خذ بالخاطر زايدة، ان شاء الله نهار واحد يخولك بخاطرك. شبيكم وحدكم وينهم الاخرين؟ قوم. مدام كان نقول لك وين مشي. مشاو يجيبوا في الماكلة فيسع باش يجيو. فطوره من وقتاش يتحاملوا؟ توا ولاو حيون حيون يخرجوا بعضهم فطور. على ما قالوليش ساعة شاهية كسكرت كيف تيجي. هات مدام تو نجيب لك هذاك اللي بيك. برا جيبو ترجع لك. OK. لا شبيك انت ملاصقه المراية في خليقتك عميت؟ لا لا مازلت مدام. هاي بي. Nominé, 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 80 plus 20 plus مع يساوي. شبيكم توا قداش بتيتو؟ جيتوا هيا باهي، هاو كسمنتو تبارك الله من الماكلة اللي كليتوها. اسكت تسمعنا اسكت يا بنتي. ال cabinet نتاعها تقول cabinet نتاع طبيب، تملى وتفرغ تملى وتفرغ، والعباد هكا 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 يحكيو في حكايتهم وخرافاتهم. قال لك تتعامل مع الشخصيات والفنانين والجنون بسم الله، وتنحي السحر والوكس والتابعه وتداوي الامراض المستعصمه. عطات السعيدة خلطه بالعسل اللي فيها التابل باش يجيها يخطب هابل، وانا عطاتني حرز قالت لي جمعه من زمان يجيك عماء اهو. واه شبيك؟ يظهر طيحت. وين طيحت؟ وين؟ في التاكسي زعما. التاكسي شفتك خبيتو شفتك. C'est grave. هاي لازمني نلقاه. مدام اللي جيت حط في الكوجينه. Bon البنات مانيش بعد تو نجي. باهي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي بسم الله الرحمن الرحيم. هذيك كدليل ما تسمى الحجامة حطيتوني بالذمه بالذمه، وانا نقول شباب انا سكرت على قبي 3 سوايع ودرجين ما جاني حتى حد. يمي يمشي سعيدة اجي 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 حطه في التواليت. هبطي عليه الشاس، هبطي عليه الشاس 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 هذيك. زعما صبوني حاجة. يمي يمشي يمي يمشي ادفع ادفع شوف هي هوني كعبوره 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 بدات تطلع تطلع تطلع. هي تشوفوا البنات توا البيبان كلها نتاع العرش نتاع الحانوت باش تحل ويجيو يهجموا علينا الكليونات. تشوف انا نقول لكم نعرف. عسلامة، هذايا Rosette haute coiffure. اي باش نعمل كاراتين. عمري ما تخيلت روحي باش نحكي فيه le sujet هذايا، ما بالحق je suis très intriguée. مش معناها le monde نتاعي mon univers ياسر bisounours وكل، اما بالحق السحر والشعوذة والعرافه والسحاره وكل ما نعرفش comment ça se passe. معناها عبد يقوم هكا مرة في الصباح ويقول باش نمشي نشوف مثلا عرافه. باهي disons que le côté عرافه n'est pas très méchant، على خاطر يظل يجيو des moments في الدنيا هذا اللي بالحق نمنوا بربي وكل، اما عندنا كلي نتاعك اللي تتسكر عليك الحيوط وتسكر بيك الدنيا وتدور بيك وكل، donc tu te dis زعما شنو باش يصير لي، زعما يحبني، زعما خدمة باش تمشي الامور، زعما باش يمشي ويخليني، زعما نجيب صغار، زعما. Donc je crois que c'est une manière en fait باش عبد يفرهد على روحه ولا يصدق، معناها il essaie de croire en des choses اللي pas forcément يبداو صحاح par la suite. باهي هذايا حاجة حتى العرفة عرفات زاده، معناها فما اللي عباد gentils معناها يراو. Bon après ما جربتش donc ما نجمش راو، اما بالحق خاطر مخي يدور donc خذوني على قد عقلي j'insiste.